السلام عليكم بنياتي، البنيات اللي سولتوني على الخميره البلدية، ها هي البنيات. انا الطريقة ديالها غنوريها لكم وغادي تتبعوا عليها. والبنيات كلهم وليداتي اللي عزيزه عليهم الخميره البلدية راه صحية يديروها، الله يفرحهم. وهاد الفيديو ديروه مع بعضياتكم ولوحوا للبنيات، الله يحفظكم البنيات. هذا هو الزرع، ها هو القمح مطحون، غتجيبوه وهي ما كديرش بالفورص، ما كطلعش، ديروا القمح ولا فرينه. ها انتم الوليدات انا غنوريكم الطريقة ديالو. هذا اللبن، ها هو اللبن، انا غنصاوبه معاكم. بسم الله، توكلنا عليك يا رب. ها انتم ديروا ليها بحال هكا وتعودوا تعجنوا بها وليداتي. ديما لا تعجنوا الخبز ديروا فيه الخميره البلدية، الخبز بلا خميره بلديه راه ماشي خبز. بغيتو المحراج ديال الذرة، بغيتو المحراج ديال الشعير، كلشي كيدير به هاد الخميره بحال هكا. هادي راه زوينة، راه صحية، تصحابوها تقولوا تصدق وما كتخنز ما والو. الناس اللي يخافوها تخنز رشوا عليها شيشه ديال الملح، بعد نبغيو نكبروها بحال كنديرو معاها مليحة. ها هي دوك عجنتها بهذا، غنزيد معاه فص تاع الثومه، بحال هكا نديرو ليه، نغبروه بحال هكا في وسط العجينة ونغطيوه وليداتي على قوة الله اكبر. نشدو بحال هكا هاد الصوبيره، نكرزوها مزيان بحال هكا، نديروها في صوبيره اهو. غدا مع هاد الوقت، النيت غتصيبوها طلعت ولا حت القفاله، غادي من بعد غادي تصيبوها طلعت ولا حت القفاله، غتحيدوا القفاله بحال هكا، غتاخذوا قدهو تخليوه هنا. وهاد الشيء غتزقلوه، تحيدوه كامل بتومتو بكل شيء ليه، غتحيدوه بحال هكا تحيدوه. وهاد شوية غتزيدوا معاه الطحين طبيعي، ما تبقاوش ديروا اللبن، صافي اللبن تحيدوه وتزيدوا الطحين طبيعي وتخلطوا معاه بالماء. بعد تعجنوا العجينة بالماء، خلطوها هي وعمروها وسدوها، ديروها في الثلاجة. بعد تجبدوها قديمة وديما الله نخليو عقدهم ونعمروها ونحيدو ثاني، تبقى خميره 4 سنين 5 سنين. الا احتفظتي عليها وتبعتي بحالك غتعاونك بنتي على الرومية، ما ديريش الرومية بوحدها. والله يسهل عليكم وعطيوها لبعضياتكم البنيات اللي وصيتوني، الله يرضي عليكم. هذه هي الوصفة ديال الخميره البلدية.